السلام عليكم. اليوم باش نعملوا دورة في زنقة مسجد القبة، فهمتني؟ هاي هذه الزنقة خسر فيها شنو المناظر. وعلاش نجيبكم البلايص هذه؟ خاطر نعرفكم ما تدخلوا لهاش. راه هذيك علاش انا نجي لها البلايص هذه اللي العباد اللي ما تعرفهاش، فهمتني؟ هذه المنظر نتاعها، فهمتني؟ وانا من الناس اللي نحب البلايص العباد اللي ما تعرفهاش، فهمتني؟ خاطر لا تعرفها العباد اللي ديما تمشي فيها حكاية فارغة، فهمتني؟ هاو لهنا نمشيو، فهمتني؟ هاو الباب وصلو هذا محلاه، ريت كيفاش. وهذه البلاكة زنقة مسجد القبة دار التراكي، فهمتني؟ ومن هنا هذا هاو نخسرك المنظر هذاك، ونخرجوا هكا ونجيو لهنا سيدي في بلاصة تعرفوها برشا. هذا لهنا وين قرأ المؤرخ العالمي عبد الرحمن بن خلدون عام 1332 ميلادي اللي 732 هجري. لهنا كان يقري دراسة، فهمتني؟ قرأ. وهذه سيدي هك خيروا فيها. هذه تربة الباي. باش نعملوا دورة صغيرة لهنا ونشوفوا الماء ولا هنا بالضبط احنا كنا ريتنا، فهمتني؟ هنا نعملوا دورة صغيرة. طبعا déjà باهي هكا، حلوة برشا البلاصة، فهمتني؟ عجبتنا، انا قاعدين ماشيين فيها، فهمتني؟ هذه حاجات باهية، فهمتني؟ هذه هكا نمشيو، نزيد نمشيو بشوية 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 بشوية، نزيد نشوفو هالمنظر هالقواس. هذوما قواس حلوين برشا وما تلقاهمش هذوما، فهمتني؟ سامحوني، راهو الكياس نتاعنا تبارك الله عليه هاك تراه كله بقبق، فهمتني؟ باش نعملو سامحوني خسرت المناظر، فهمتني؟ باهية مش فيها زبدة هذا غالب، فهمتني؟ هاو هذايا زنقة من الزناقي هذيا، خزول هذيا زنقات الغار، هي زنقة الغار موجودة، وهي القطوسة الشيخ على روحها راقدة، وإحنا باقي نمشيو يا خويا، باقي نمشيو حتى نلقاو حاجة اللي تساعدنا إحنا، فهمتني؟ هذايا هاو سيدي هذه حلوة برشا كمناظر وكجولة. إن شاء الله استمتعتوا بهالجولة هذه، إن شاء الله في مرة أخرى.